اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على محمد نبي الرحمة صلاة وسلاما تفك بها كرب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم على محمد نبي الرحمة صلاة وسلاما تفك بها الكرب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل وسلم على محمد نبي الرحمة صلاة وسلاما تفك بها الكرب يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أبينا إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أبينا إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أبينا إبراهيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله عدد كمال الله وكما يليق بكماله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة.
اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة.